واه الحاجة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، بارك الله فيك. كنسي باغية تكنس العصابة، ان شاء الله نكنسوها مع بعض كاملين ونحيو جزائر جديدة باش نعطيكم العزة اللي نزعوها منكم يا الوالدين. الله يغفر لنا منكم ان شاء الله. الله يجعل ربي يخلينا نكنس بهم الارض، نوروهم واش يستاهلوا، حتى نكونساو ما يستاهلوهاش، ولكن نكنسوهم بها باش ما تبقاش ريحتهم على الارض. خونوا الوطن وخونوا الشعب. ان شاء الله ربي يرجع لنا كل خيراتنا ويرجع الوفاء بيننا ويخلينا نكونوا شعب عبرة للشعوب ان شاء الله يا رب العالمين. امين امين.